ونقول بلكت الله تحمي الوطن ها وترابه. انت عدل راسك، عدل راسك. ما عاجبينك؟ لا طبعا ما عاجبيني. انت بدايتها كنت تحكي ولا كلمه تحكي، ها؟ ولا كلمه. لا في. ايه انت جايك جايك. خلينا نشوف ليش تقول هاي. عرفنا بابا، عرفنا على روحك. الجندي المكلف قحطان شبعان جوعان سيدي. مو تأذي هاي التحية؟ لك بابا، دك تحية عدل، دق تحية عدل. يلا ايه لا احط ايدك على الشمس، لا. حارة شوي سيدي. لك راح ينصمت اب ابوكم وانت تحترق هنا. عرف على روحك يلا. الجندي المكلف فار عام بزون سيدي. حلو، صار عاب بزيون. اكو اشكال بالاسم ما علينا فيه، بس شنو هاي؟ سيدي شوي طلعت من بيت مساجد، ما اسولف شعر والله. ماشي اسولف شعرك. انت تدري هنا انا راح ينحش؟ تفضل حضرتك. الجندي المكلف خالد محسن حجازي. الله محسن حجازي. تدري هاي اساميكم مطلوبه من ورا الصفوف؟ لا ما سيد بجد ماكو ليش؟ انت. جندي مكلف ميشو العراقي عاشق الليث سيدي. شنو حبيبي؟ عيد عيد. جندي عراقي ميشو العراقي عاشق الليث سيدي. اي تدري انا هسه حزنت عليك؟ ليش؟ شب لا تضحك، انا عم. لا تضحك. انت ما علي، خليك وياي. ايه. انت امك تدري بيك جاي هنا؟ ايه. عاشق الليل؟ ايه. والله؟ والله. والله. والنبي. والنبي. والله. والله. لك ابوك. كافي. شنو لك تعجبني حيل، تعجبني. تعال ارجع هنا يا ولد، ارجع ارعن. هاي الشكون راح نحمي بها العراق؟ عبالك لعد. شو اليد، امشي جيب لنا سلاح، امشي امشي خل نشوف. يعرفون السلاح لا؟ ليش ما نعرف؟ لا اسكت، لا حطها براسك. هذا سلاح اكيد، يعني هسه انتم شباب كلها تعرف شنو السلاح، منين ينسحب، منين يحط له طلقات، ترى مين قبل، صح لو مو صح؟ لا حبيبي بس يطلع لك بابا. انت زين، لك شنو يرمي؟ لك انتم راح نحمي براسكم هاي وبشعبكم هذا العراق. سيد هذا قاتل؟ حشرات. خوش حشاشه عندي الان، هاي خوش فاصل. انت باوعت، يلا اشرح لي. شنو؟ لك بابا انت زلمه، شنو؟ يلا اشرح لي. عورتني. اشرح. سيدي هذا شاجور. عافية، حلو شاجور، كمل. إيه. وهاي سبطانه. كمل كمل. سيدي وهذا غطاء البدل. هذا غطاء شنو؟ البدل. البدل؟ اي. لا تقولها عدل لك. غطاء البدل. عرفه، كمل لي. اي. سيدي وهاي سبرنجة. سبرنجة؟ اي. عرفه، كمل. سبرنجة. سيدي وهاي تسحب السبرنجة. تسحب السبرنجة؟ اي. والله؟ والله. كمل بعد. سيدي انا بحثت بالجوجل بس ما لقيت شيء. بحثت بالجوجل عليها؟ عليها بس ما لقيت شيء ابد. كنت يم امك؟ ايه. يم امك. كمل الشرح. وهذا؟ شاجور. وهذا؟ هذا غطاء البدل. كمل. او هذا شاجور وهذا غطاء. كمل. سيدي هذا بدل غطاء البدل. اعرف غطاء البدل. إيه. مالتك غطاء البدل. سيدي كافي تعورت. لا هسه عورك. كمل. سيدي هذا غطاء البدل. هذا غطاء البدل. يلا كمل. سيدي ذاك غطاء البدل. انت تحشش علي مثلا؟ لا والله. لا والله. لك ابو سيدي. اسكت اسكت. اسكت. لازم تحمون العراق انتو. توقف عدل، وقف عدل. لا حد لا يضحك. انا اجيب، تعالوا ليدي جيب لنا الغطاء، جيب لنا غطاء البدل، هاي تاليتها. يلا حبيبي، هذا غطاء البدل. شكله. وقف. وقف؟ اليوم راح اوقفك نص. يشكل لي اياه. شكل لك اياه؟ اي. شكل لي اياه. هذا شنو؟ انت وقف عدل شباب، شباب وقف عدل. يا سيدي عادي. لا هذا يعرف. تعرف انت؟ يعرف هذا. يا الله. انت تدري بيه؟ يعرف. يعني انتم يعني شله من نفس المنطقه. ايش عبالك لعب؟ عافيه عافيه بابني، هسه انت شويه عجبتني، بس هاي كفشتك تزينها زين. صار سيدي. توقف عدل عدل. ها شكل شاجور. يلا شاجور. يلا. تدلل. حتى ترمي. تدلل قلبي. تدلل قلبي. ويل الكعب. شوف شوف. هاي صار. صار، انت تدري بروحك شلون سويتك؟ يلا ارمي. okay، امري لله. امرك يلا.